الدكتور خالد شخير، ماذا قدمت الأغلبية وما هو موقفها من المقاطعة الانتخابية؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا في البداية أتشكر من الإخوان اللي قدموني الارتباطي في موعد مسبق، لكن إذا كان هناك حديث عن الأغلبية أنا بس أوضح باختصار شلون تكونت الأغلبية. بعد انتخابات 2012 وجدنا نحن نواب 2012 أو أغلبية نواب 2012 إن الناس قاعد يطالبون منا دور معين. ما يطالب الناخب في الدائرة الأولى هو نفس ما يطالب به الناخب في الخامسة والرابعة والثالثة والثانية. قاعد يقولون نتمنى أن يكون هناك تركيز على الجانب التشريعي، وما نقول تعطيل ولكن خلينا نقول تقنين للجانب الرقابي حتى تستمر عملية التنمية وتستمر التشريعات اللي راح يكون أثرها في المستقبل. بعد ذلك صارت اجتماعات ثنائية، وجدنا أنفسنا وفقا لمطالبات ناخبيننا أن احنا مجتمعين 35 نائب. يعني في النهاية أن ما يربطنا أي ارتباط، في بعضنا تيارات مختلفة، في بعضنا لا يعني آراء مسبقة في بعض القضايا، لكن وجدنا أن الشارع قاعد يجبرنا أن نكون مجموعة موحدة حتى ننجز في المجلس 2012. اجتمعت كتلة 35 واتفقنا على أن ما يطالب به الشارع واضح لنا، لذلك يجب أن نحدد ما هو المطلوب. تحدثنا أول أمر على قضية المناصب في المجلس، لأن المناصب في المجلس اللي هو الرئيس ونائب الرئيس ومكتب المجلس بشكل عام واللجان الحساسة هي مطبخ المجلس. بعد ذلك تحدثنا عن موضوع الجانب الرقابي لنا، وهذا الجانب ارتأينا في كتلة الأغلبية أن يأخذ 3 مستويات. المستوى الأول اللي كنا متشددين فيه اللي هو استجواب الوزراء مباشرة، وكان هناك استجوابين، استجواب وزير المالية واستجواب وزير الشؤون، اللي كان هناك شبه إجماع من قبل نواب الأغلبية على استجواب الشمالي وإرجيب. المستوى الثاني من الرقابة كان في قضية التلويح بالاستجواب، وهو منصوص عليه في المذكرة التفسيرية أن النائب يلوح بالاستجواب حتى يقوم الوزير المختص بتعديل هذا الخلل. وكان هناك يعني تلويح من عدة نواب، من ضمنهم جمعان الحربش لوزير التربية، محمد هايف لوزير العدل، الدكتور عبيد الوسمي لوزير الداخلية، أنا لوزير الدفاع، ومجموعة أخرى يعني استخدمت مبدأ التلويح للاستجواب حتى يكون هناك نوع من الرقابة على عمل الوزير، والوزير بالتالي يقوم بتعديل هذا الخطأ. النوع الثالث اللي هو تشكيل لجان تحقيق. احنا في النهاية يعني ودنا العمل النموذجي أن يكون هناك محاسبة لجميع المخطئين، ما نحاسب الوزير فقط. فقاعد نشكل لجان تحقيق، وشكلنا عدة يعني مجموعة من لجان التحقيق، الإيداعات والتحويلات، ولجنة في تجاوزات المباحث الجنائية، ولجنة فيما يخص موضوع التلوث. هذا فيما يخص الجانب الرقابي. فيما يخص الجانب التشريعي، احنا الكتلة 35 وضعنا 28 أولوية. ونقطة مهمة جدا أن هذه الأولويات ما هي معناتها هي الأمور المهمة عندنا، لا، الأولويات اللي حطيناها اللي هو كان بالإمكان أن نحققها خلال 4 أشهر. يمكن في بعض الأمور أهم منها، لكن ارتأينا أن نؤجلها لدور انعقاد القادم لو أن المجلس كمل. 28 أولوية كانت هي عبارة عن أمور مجمع عليها الجميع. في بعض الأخوان في نواب الأغلبية طرح بعض الأولويات اللي يعتقد أنها يجب أن نطرحها في دور الانعقاد الحالي، لكن كان هناك مبدأ الإجماع. إذا كان هناك إجماع على الأولويات أقرينا 28 أولوية، أقرينا بعض منها في المجلس، بعض اللي قررناه في المجلس رد سمو الأمير في مرسوم، رفض هذه القوانين، من ضمنها قانون جامعة جابر وقانون الإعدام المسيء. استمرينا كذلك في إقرار
كثير من الأولويات اللي حددناها كانت في اللجان. البعض يعيب أن الأغلبية ليش ما أقرت كل شيء؟ يعني إحنا في النهاية أمامنا إجراءات دستورية، في النهاية أمامنا إحنا بعد نختلف حتى على المشروع الواحد، فبالتالي كنا نعطي الوقت الأطول لمناقشة هذا الموضوع في اللجنة المختصة. قرينا يعني مجموعة من المشاريع ومشينا، وكان عندنا يعني من ضمن الأمور أن حتى قضية تعديل الدستور، وطرحتها أنا وطرحها فيصل يحيى ومجموعة من الزملاء، فكان كلام الإخوان الأغلبية أن نؤجل هذه الأولويات إلى دور الانعقاد القادم. في أمر آخر مهم جدا يمكن كان دائما يسألوننا أهل الكويت وخصوصا القانونيين منهم، وينكم عن إصلاح القضاء؟ وهذه أنا راح أرويها كما جاءت. واضح الهم إصلاح القضاء وقوانين اللي تختص بالقضاء ومن ضمنها مخاصمة القضاء، هذه كانت على رأس أولويات كل كتلة ال35. أرسلنا كتاب إلى رئيس مجلس القضاء، قلنا له أن لدينا نية بإجراء تعديلات على بعض القوانين. بعد فترة معينة، أو خلينا نقول بعد فترة طويلة، أرسل لنا كتاب رئيس المجلس الأعلى للقضاء شديد اللهجة، أن يعني بالمعنى العام أنه لا يجوز التعدي علينا وإصدار قوانين، ومن هالكلام أنه لا يجوز أن تتدخل السلطة التشريعية في السلطة القضائية. بعد فترة ردينا عليه بكتاب أن احنا كما نقبل بأحكامكم القضائية يجب أن تقبلون أن نحن الجهة المشرعة، بالتالي حتى القانون اللي أنتم ترفعونه لازم موافقة المجلس. بعد ذلك قال خلاص ما عندنا مشكلة، بس ارسلوا تعديلاتكم. أرسلنا بعض التعديلات اللي أخذت فترة طويلة عندهم، وإحنا بعد ما نبي نطلع بصورة قدام الشعب الكويتي إن قاعد نخلط في المادة 50 من الدستور، وقاعد نتدخل ويكون هناك احتكاك ويكون هناك تنافر بين السلطة التشريعية والسلطة القضائية. فطول وقت رد السلطة القضائية على تعديلاتنا اللي قدمنا لهم. طبعا بين فترة وفترة أرسل الرئيس أحمد السعدون كتاب لرئيس المجلس الأعلى للقضاء يستعجلهم في الرد علينا في التعديلات اللي قدمناها. بعدين جاء قانون تعديل المحكمة الدستورية وأدرج على جدول الأعمال، وهني بدأت المشاكل، أنهم يعتقدون أن بدأنا فعليا في التدخل في السلطة القضائية، وهذا حق لنا أن احنا الجهة التشريعية أو المؤسسة التشريعية اللي نعدل القوانين اللي نرى أنها فيها خلل. يمكن الإخوان القانونيين الأستاذ شريان والدكتور خالد راح يعلقون على هذه الجزئية. المحكمة الدستورية نصت على أن يكون من ضمنها، هي حتى في المادة 173 ما قالت محكمة قضائية، قالت إنشاء جهة قضائية، والجهة القضائية كذلك احتوى المذكرة التفسيرية على أنه يكون بها نواب من مجلس الأمة ووزراء، لأن هذه محكمة ذات طابع سياسي. لكن طول السنوات الماضية كانت الجهة القضائية هي محكمة قضائية. تفاجأنا بعد ذلك تفعيل المادة 106 اللي هو تعطيل أعمال المجلس لمدة شهر، لأن كان قبل تفعيل هذه المادة كان قانون المحكمة الدستورية اللي هو أبطل المجلس، اللي هي المحكمة التي أبطلت المجلس، كان مدرج قانونها على جدول جلسة الأعمال. فبعد ذلك تمت يعني استخدام المادة 106، وبعد ذلك طلع الحكم إبطال المجلس. ما بتكلم في حكم إبطال المجلس لأن الكل الآن صار يعني مشبع، سمعتوا الكثير تكلموا على قانونيته ودستوريته، إن يعني يمكن أبلغ كلمة قالها الدكتور عبيد أن هذا الحكم منعدم. كان بإمكاننا نتعامل وفقا لهذا وفقا لتفسير الدكتور عبيد، وهذا الكلام لا أخفيكم سر أنه طرح حتى في اجتماعات الأغلبية.
بعد إبطال المجلس أن هذا الحكم منعدم، وعلينا أن يعني غدا أن نذهب إلى المجلس الأمة ونمارس صلاحياتنا كأعضاء ممثلين للأمة ولا نعترف بهذا الحكم. وكان هناك مجموعة من النواب يعني يتبنون هذا الطرح. البعض قال لا، احنا يعني ما نبي نظهر بصورة أننا متمسكون بالكرسي، خلنا نشوف وين آخرتها مع الحكومة. إذا كانت العملية عملية إبطال فإحنا يعني ما عندنا جزع من الرجوع للشارع مرة أخرى والاحتكام إلى الشعب. بعد ذلك طلع لنا محمد الصحاف، عفوا محمد عبد الله مبارك، وقال إن هي خلال فترة بسيطة ويتم يعني تعديل الخطأ اللي صار، والحكومة حريصة على تصحيح هذا الخطأ ولتحسين الانتخابات حتى لا يكون هناك نقع في نفس الخلل. انتظرنا كأغلبية ومعنا جميع الشعب الكويتي. يمكن تشوفون أن قبل حكم المحكمة الدستورية كان الحضور في ساحة الإرادة والداعمين للأغلبية عددهم ما هو نفس العدد هذا، إن كان في مجموعة كبيرة قاعد يقولون إحنا خلنا ننتظر حكم المحكمة الدستورية. حاولنا في ذيك الفترة نخرج لساحة إرادة نوصل وجهة نظرنا إلى أن جاء حكم المحكمة الدستورية بتحسين الدوائر الخمس، اللي بعدها الشعب الكويتي عرف أن العملية ما هي عملية تحسين دوائر ولا هي موضوع محكمة دستورية، وعرف شنو القصد. بعد ذلك فوجئنا في مرسوم الضرورة، الصوت الواحد. وهذا المرسوم ترى ما كان يعني البعض يعتقد أنه اتخذ ارتجالي أو في فترة معينة أو قرأ الواقع السياسي، لا، هذا المرسوم كان مرتب له من 3/2، يعني من بعد انتخابات أو نتائج انتخابات 2/2/2012 لأول مرة بتاريخ الكويت توصل أغلبية برلمانية، أغلبية ما هي بيد الحكومة، أغلبية ممكن تقول حق جابر، تصعد جابر المبارك المنصة وتصعد أي وزير، وأي وزير يستجوب من هذه الأغلبية هو في عداد المستقيل. لكن احنا ما كان هدفنا راس فلان أو فلان، يعني حتى أذكر كان البعض يقول الأغلبية كانت في جيب جابر مبارك، يعني أنا بموقف واحد يقول أن الأغلبية كانت في جيب جابر مبارك، بالعكس جابر مبارك هو كان يمشي وفقا لتوجهات الأغلبية في مرحلة معينة، بدليل أن شلنا وزير المالية اللي هو الصندوق الأسود، ولا قانون قرينا قانونين كل وزراء يطلعهم قدامنا في الجلسة ويتكلمون ان احنا مؤيدين، بس الرد يكون من الامير. ما في اي يعني شيء لمسنا من جابر مبارك. استجواب الدكتور عبيد لرئيس الوزراء على طول حقق كل اللي نبي، بالتالي الدكتور عبيد سحب استجوابه. فانت تجد شخص هو ضعيف يلعب سياسة، في النهاية قاعد يحقق اللي انت تبيه. الدكتور عبيد الوسمي ما قدم استجواب لرئيس الوزراء، ليش ما كمل الدكتور عبيد باستجوابه؟ لأنه تحقق اللي يبي. في النهاية احنا ما يهمنا اني انا اشيل رئيس الوزراء او اشيل الوزير الفلاني، ان يهمنا انه يتحقق الامر اللي احنا قاعد نطالب فيه. دخلنا في مرحلة الان مثل ما قلت لكم ان هذه الاغلبية اغلبية مخيفة، فاجتمعت السلطة مع مجموعة من مستشارينها. احنا نعرف ان سمو الامير ما عندنا مستشار قانوني واحد اللي هو الدكتور عادل الطبطبائي، اللي رايه في قضية تعديل النظام الانتخابي واضح، يدرس للطلبة في كتب منشورة له، وضد تعديل النظام الانتخابي من خلال مرسوم ضرورة. لكن المجموعة اللي قريبة من صاحب القرار بينت ان احنا دخلنا في نفق مظلم، ان حتى لو تحل المجلس الان وتدعو الى انتخابات ب5 و4 أصوات راح ترجع لك أغلبية، يمكن تتغير الأسماء لكن النهج موجود. فلذلك احنا شلون نحل هالمشكلة؟ قالوا نحلها بالصوت الواحد، فطلع مرسوم الصوت الواحد. الأغلبية بعد مرسوم الصوت الواحد قاعد تعمل مع مجموعة الشباب، يعني حتى في إخواننا في الجبهة الوطنية، إخواننا في نهج، في الحركات الشبابية الأخرى، إن اليوم القضية ما هي قضية أغلبية برلمانية، اليوم قضية حكم فردي في مواجهة شعب. لذلك
الإخوان في الأغلبية ما كانوا يعني يريدون أن يجعلونها مواجهة بين طرف والأغلبية، لأن في حقيقة الأمر هي الأغلبية جزء من هذا الطرف. شفنا إخوان في الشباب الله يجزاهم خير في حساب كرامة وطن في تغريدة واحدة يجيهم 170,000، بينما ندوة تدعو لها الأغلبية تدعو لها الجبهة الوطنية وتدعو لها نهج والحركات الشبابية يحضرها 20,000. قابلية الشعب للتصعيد أكبر بدليل استجابتها لموقع كرامة. احنا اليوم مثل ما قلت احنا ضمن هذه المجموعة ونعمل وفق هذه المجموعة. اعتقد ان المرحلة القادمة ان الحراك الشبابي هو متسيد الموقف. الشعب الكويتي كان يطالب بإسقاط المرسوم الصوت، الآن سوف يتحول المطلب بإسقاط المجلس القادم، إن هذا المجلس القادم من وجهة نظرنا أنه ما هو دستوري. وأنا يعني حتى لا أطيل إذا بختم في كلمة، إن اليوم اللي يعتقد أن رأي المعارضة عند أحمد السعدون أو مسلم البراك أو فيصل المسلم هو مخطئ. اليوم رأي المعارضة عند الشباب اللي بيدعو إلى طاولة المفاوضات، أعتقد لو يقعد مع منو وجربوها في قضية تأجيل ندوة الإرادة لما حاولوا يتصلون بالقوى السياسية ونواب الأغلبية، كان الرأي واضح إن القرار مو قرارنا، قرار الشباب، والشباب كان قرارهم واضح. لذلك إذا كانت الحكومة تريد مفاوضات فيجب أن تفاوض الشباب، والشباب موقفهم واضح أنه لا مفاوضات إلا بعد سحب المرسوم، وإن تم هذا المجلس فلا مفاوضات إلا بعد حل هذا المجلس. في النهاية يعني الجميل في الموضوع أن الكويت تشهد حراك عجيب، حراك ما مر في تاريخ الكويت. أعداد كبيرة قاعد تتفاعل مع الفعاليات السياسية اللي تدعو لها قوى المعارضة من جميع أطياف المجتمع الكويتي، حضر وبدو وشيعة وسنة، الكل، مع أنهم في السابق كانوا يحاولون أن يوصفون هذا الحراك أنه يختص فئة معينة. حاولوا أن هذا الحراك فئة معينة من أبناء الرابعة والخامسة. بعد فشل محاولاتهم حاولوا يقولون أن هذا الحراك من الإخوان المسلمين ومدعومين من الخارج. والحلو في الموضوع أن الإخوان المسلمين ما دافعوا عن أنفسهم، أن جميع التيارات وجميع المواطنين هم اللي دافعوا عن الإخوان، وقالوا إحنا ما نقبل في الطعن بالإخوان، والإخوان جزء لا يتجزأ من الحراك الشبابي. في النهاية اللي يقرأ التاريخ الكويتي يعرف أن أكثر المكتسبات الشعبية اللي خذوها الشعب الكويتي ترى ما خذوها عن طريق البرلمان ولا عن طريق مجلس الأمة، خذوها عن طريق الحراك الشبابي اللي قاعد نمر فيه في هذه الأيام. حتى دستور 62 عبد الله السالم جزاه الله خير بس وافق، لكن دستور 62 جاء بعد حراك طويل. الشيخ عبد الله السالم حسب المذكرات اللي نقراها عنه إن حتى في أيام ثورة 38 كان يعطي المعارضة كلام زين فيما يخص أني أنا أقبل الدستور وأنا أريد الدستور، في ظل أن كان أحمد الجابر هو أمير البلاد وهو عبد الله السالم ولي العهد، فكان يعطي المعارضة في جلسات خاصة أن أنا ما عندي مشكلة راح أطبق الدستور، لكن المشكلة أن الأمير رافض. بس هذا الأمر تبين للمعارضة لاحقا، لأن عبد الله السالم حكم عام 1950، لو كان يؤمن في الدستور حقيقة كان أول ما استلم طبق الدستور. لكن هذه مشكلة يعانون منها معظم أبناء الأسرة الحاكمة، التفرد، يعني يريدون التفرد في الحكم. بس واقع الحال أن في النهاية دائما الشعب يكسب. طلع شخص في 92 أحمد نصار شرعان، شخص واحد بس، قال وطالب بفصل ولاية العهد عن رئاسة مجلس الوزراء، قوموا الدنيا عليه وصارت له مشاكل، حاولوا يتبلون عليه، بس في النهاية تحقق مطلب هذا الشخص اللي يمكن في آخرين يشاركون هذا المطلب، لكن اللي تحدث فيه أحمد الشريعان. مطالب كثيرة ما تحققت إلا بالإرادة الشعبية. فأنا
كل ثقة بالله سبحانه وتعالى، وثقة بأن هذا الحراك الذي يشتمل على جميع مكونات المجتمع ذكورا وإناثا وجميع التيارات. لما نتكلم اليوم تقول لي مقاطعة، منو دخل الانتخابات؟ كل التيارات السياسية مقاطعة. معظم القبائل 78 من نواب المجلس السابق بما فيهم الصقر والغانم. المرسوم هذا المنو؟ المرسوم هذا واضح انه بيقلصون دور السلطة التشريعية ويجعلون مجلس وطني آخر بس مع اختلاف المسمى. لكن أنا قناعت أن هذا المجلس ما هو مجلس بعيد عن المجلس الوطني. في الختام أشكر الإخوان الزملاء اللي أتاحوا لي فرصة في الحديث أولا، وأشكر كذلك صاحب الديوان الأخ أحمد سيار العنزي على هذه الدعوة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.